السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير احبابي. على بالي باللي غيبت عليكم بالبزاف، عندي بزاف ما حطيتش فيديو. كان دائما ما تحلني وانا ما نحبش. المهم اليوم فتحها لي ربي وفرجها عليا واني مونطيت لكم فيديو. احبابي سقسيتوا عليا بزاف، قالت لي ما انا دائما تقول لي في تعليقات يسقسوني عليك. يتوحشكم الخير، انا تاني توحشتكم وتوحشت ندير وصفات هكذا معاكم. المهم اليوم راني جبت لكم فيديو جديد، راح نديرو صابلي بعقدة تاع اللوز. ان شاء الله تعجبكم هاد الوصفة. وبسم الله يلا نبداو بالمقادير تاع الصابلي. هنا عندي 500 غرام تاع مرقارين، عندي الفارينة باش نطم هاد العجينة، عندي 2 حبات بيض وكاس سكر كلاص وكاس مايزينا ولاغوم تاع لافاني. بسم الله نبداو. اول حاجه راح نضرب المارغرين مع سكر كلاص، نضربها مليح بالباتور حتى تولي كريمه. ومن بعد نزيد لها باقي المكونات، راح نزيد لها البيض وندير لها لافاني. هنا تحبوا ديروا لافاني ولا ديروا زاز تاع القارص ولا كيما تحبوا، انا درت غير لافاني. ونضرب هكذا مليح. ومن بعد نزيد ندير كاس تاع مايزينا ونضرب. وفي الاخير راح نزيد الفرينه. هنا راح ندير الفرينه بشويه ونطم حتى نتحصلوا على عجينه طريه. هاي لك العجينه اللي تحصلت عليها. هنا راح نحي كميه صغيره، ندير الفرينه ونبدا نحل فيها. نحلها هكذا ماشي رقيقه بزاف وما تكونش خشينه تاني، ونقطعها بهاد القطعه. انا هنا درت هاد الشكل تاع طابع. نتوما تحبوا ديروا اشكال واحد اخرين ديروا، تحبوا ديروا مربع ولا مثلث ولا اي نوع، اي شكل حبيتوا ديروه تقدروا ديروه. هنا بعد ما قطعتهم كامل راح نديرهم في بابي كويسون بيان سور ما نساواش باش ما يلصقوناش في السنيوه، وندخلهم يطيبوا. هنا كي ندخلهم يطيبوا ما نطيبهمش بزاف، نديرهم نص طياب ونخرجوهم باش نكملوا الباقي. وبعد ما كملنا صابلي ودرناه يطيب راح نخدمو دوكا العقده هذيك تاع اللوز. هنا في المكونات تاع العقده راح نحتاجو 250 غرام تاع لوز كنت حمصته ورحيته، عندي 125 غرام تاع سكر كلاص، 2 مغارف كبار تاع معجون وزوج بايات تاع البيض ومبشور تاع الليمون، زاز دو سيترون. هنا الباية تاع البيض انا استعملت زوج بايات تاع البيض، استعملتهم كاملين. يعني نتوما وشنو ديروا غير بشويه وشوفوا بالك الحبات البيض تاعكم صغار يجوكم كتر، بالك كبار يجوكم قل. يعني ماشي لازم يكونوا كيما انا، كي تبداو ديروا البيض وتخلطوا حتى تحصلوا على عجينه وتحبسوا. هنا اول شي راح نحط هكذا في بول كبير هذاك اللوز، نزيد عليه سكر كلاص، نخلطهم كامله مليح حتى يتخلط كامله هاد سكر كلاص مع اللوز. ومن بعد نزيد عليه 2 مغارف كبار تاع معجون ونخلطهم هكذا مليح تاني. نزيد عليهم مبشور تاع الليمون. هنا انا زدت مبشور تاع الليمون ودرت يعني نسيت ما حطيتوش، درت لاغوم تاع لافاني باش تروح كامله ريحه البيض. وهنا قد ما ديروا الزاز تاع القارص تجيكم بنينه اكتر. شوفوا هنا هذاك البيض درت غير بشويه حتى تحصلت على هكذا هذيك لاباط تكون. ودوك نعاود نولي لهذوك لي صابلي هامليك. هنا بعد ما طيبتهم راح ندير هذيك لاباط اللي خدمتها تاع اللوز، نديرها هكذا في لابوش ونبدا يعني نشكل فوق هذوك لي صابلي. راح ندير هكذا شكل دائري، ومن بعد ندير لهم لي زامون ديفيلي. هكذا انا درت لي زامون ديفيلي، نتوما تحبوا ديروا اللوز حبات لوز تحطوهم في بلاصه هاد لي زامون ديفيلي تقدروا تاني يجوا شابين. وهنا راح نديرهم في الفور يطيبوا. انا هبطهم كامله من تحت في الفور وشعلت لهم على 180 درجه، نخلوهم يطيبوا هكذاك غير من الفوق. يعني ما نشعلهمش من تحت كيما قلت لكم، نشعلهم غير من الفوق وما نخليهمش يطيبوا بزاف، خرجوهم طريين بس ما فيهمش حاجه يعني طيب غير البيض. هذا ما كان. هنا هم ليك هاد لي صابلي هنا بعد ما طابوا راني خرجتهم، شوفوا كيفاش حماروا جا اللون تاعهم شباب.
راح ندير لهم معجون. انا هنا استعملت معجون تاع المشماش، نتوما ما تحبوا تستعملوا اي نوع تاع المعجون فرز ولا باش تبدلوا اللون. وكان هذا هو الشكل النهائي تاع الصابلي بالعقدة تاع اللوز اللي درتها معكم. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة وتجربوها وتخلوا لي آرائكم في التعليقات. واللي ما راهش ابوني ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كاع جديد تاعنا. احبابي وصلنا لنهايه الفيديو، ما قعد لي غير نقول لكم صحه فطوركم، صحه سحوركم، وصحه رمضانكم، وصحه عيدكم، ومع السلامه في فيديو قادم ان شاء الله مع منال.